السلام عليكم، شلونكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. راح نكمل المحاضرة رقم 4. المحاضرة رقم 4 هي Layers of Query Processing. الليرات اللي تحتوي على ال Query Processing هي أول layer هي Query Decomposition و Data Implementation و Global Optimization و Local Optimization. كل وحدة عندها خواص معينة تخص بها. الغاية من عندها إنه إحنا نطلع الأوبتمايزيشن ونحلل الأنتر أو الجلوبال أو اللوكال اللي يكون أمثل ويكون باللوكال سكيما. راح نشوف واحدة الكيوري ديكومبوزيشن. الكيوري ديكومبوزيشن هي أول فيز، هي أول فيز، يعني أول واجهة تواجهنا بالكيوري بروسيسنج that transform relation clauses query into relation algebra query. يعني نحول هي أول فيز أو أول واجهة تواجهنا على ما تتحول الكلاوسز الكالكولس الكيوري in algebra query. both input and output راح يكونون هم global relation. طبعا global relation هاي تكون عالمية، الريليشن تكون عالمي without knowledge of distribution in data. Therefore الquery decomposition هي نفسها centralized and distributed system. الستيبات الناجحة بالكيوري decomposition هي normalization, analysis, elimination and redundancy and rewriting. شوف الأولى والثالثة والرابعة تعتمد على fact that varies transformation and the equivalent for the given query, and we can have a better performance than others. احنا بهذه الخطوات ممكن نحسن وناخذ performance أداء عالي. first three stages consist of tuple relation calculus اللي هو SQL. only the last step اللي هي rewriting rewrite اللي هي query into relation algebra. query decomposition clauses query into algebra query using global conceptual schema information. النورماليزيشن، الاناليسيز، الاليمينيشن والريدندنسي هو تقليل التكرار. النورماليزيشن هو تقريبا طبيعي، يعني نسوي كلش طبيعي. اناليسيز نحلل، الاليمينيشن والاوفر ريدندنسي نقلل التكرار، وريرايتنج اعاده الكتاب. نشوف الديكومبوزيشن. النورماليزيشن الكالكولس الكيوري is written in normalized from TNF و DNF. بس نشوفهم هذول شنو for subset of population. الاناليسيس هو الريجكت normalization query for the further processing to either impossible or necessary type incorrect semantically incorrect. هذا شو يسوي؟ يحلل النتائج اعتمادا على normalization، بيشوفها هي مطابقة للساينتك والسيمانتكس، يعني لغويا وقواعديا تكون قواعد مالتها والرولز مالتها هي مطابقة للكوركت أو incorrect، فيعتمد على يشوفها إذا هي مطابقة أو غير مطابقة. simplification هو elimination and of redundancy، هو تقليل الredundancy، يعني يسويها بصورة مبسطة simple
بصورة مبسطة ونزيل أو يعني نزيل الريدندنسي. الريدندنسي هي ال predicates are elements to obtain simple query. احنا راح نشيل الريدندنت الأشياء المكررة وراح نبقي الكيري اللي هي تكون سهلة. restructuring اللي هو الري رايتنج. الكالكولس كيوري translate optimal algebra query representation more than one translate is possible. ممكن يحول أكثر من واحد بالترانسليت. ممكن. النورماليزيشن اللي قلنا عليه هو التطبيق. الليكسيكال والسيمانتيك analysis. يشيك أول شيء يشيك الخطوات بتاع الصحة، يشيك scientific semantics، يشبه الكومبايلر يعني نفس شغل الكومبايلر يسوي. يشيك الاتريبيوت and relation، يشيك الاتريبيوت المواصفات الجدول بشكل عام، ويشيك الريليشن. التايب of checking on qualification. There are two possible verbs representing the predicate in query qualification اللي هو الوير calculus. نلقى هذه الوير conjective النورمال فورم اللي هو قلنا عليه قبل شوية بهذا النوعين اللي هم CNF وال DNF. هو يحول CNF اللي يسموه conjective normal form، والdesubjective normal form. conjective normal form is conjunction اللي هو predicate اللي هو هذا مثل يعني نقول خلينا نقول اللي هو مثل 8 يعني اللي هو الآن هذا اللي هو الآن، والdisjunction اللي هو هذا اللي هو الأور. هو نامو أور يعني هو تقريبا يشبه الأور يسموه. راح نشوفهم هذه follow simple predicates. CNF اللي هو احنا قلنا CNF هذا CNF بالفوق، هذا CNF هذا هو الواحد اللي هو هذا، فهذا CNF هذا CNF. هذه علاقات وهذه علاقات، بس الارتباط بيناتهم هيكون بواسطة الآن. هذه علاقة ترتبط مع هذه العلاقة هي الأور. الأور map into union، والآن map into join or selection. هذه تربط العلاقات، هذه union، وهذه تسوي join or selection يعني تختار الأشياء اللي ممكن الأتريبيوت اللي ممكن احنا نختارها. normalization transformation of quantifier free predicted straightforward using well-known equivalence rule in logical operation اللي هو هذه الآن والأور والrejection. هذه علاقات رياضية. ال B1 and ال B2 هي ممكن نقول ال B2 بالتبادل and B1 نفس الشيء تساويها، هذه تساوي الأور نفس الشيء تساويها، هذه إذا دخلتها على هذول
هذا القوس البي 1 إذا دخلتها أو إذا قلت البي 1 هي أصلا في يعني بس أفتح قوس. هنا نفس الحالة، هنا آخذ هذا أضربه في هذا، بس هذا راح يكون بالأوف، وهذه أضربه في هذا وراح يكون أوف، والبينات راح يكون أنت. علاقات رياضية هذه، وهذه نفس الحالة، هذا يساوي هذا لأنه إذا أفتح قوس، وهذا not B1 and B2 ويساوي not B1 وتقلب الإشارة لنوت ونوت B2. not B1 or B2 هو not B1 and not B2 لأنه تقلب الإشارة نفس الشيء. النفي هو مثبت، النفي هو إثبات، فنفي للنفي B1 هو يترجع لي B1. النورماليزيشن راح نشوف هذا الإكزامبل. شوف هذا الإكزامبل، هذا يقول let's consider the following query of on the engineering database that we have been referenced to. Find the name employee who has been working on project B1 for A1 for 12 to 24 months. يريد أسماء العاملين اللي يشتغلون بالبروجكت B1 من الساعة 12 من 12 أو 24 مارس، من 12 أو 24 مارس. السلكت شو ياخذ الإيميل، ياخذ الشيء الرئيسي. احنا شو نريد نطلع؟ نريد نطلع الامبلوي ونريد نطلع الاي اس جي. شنو اللي نختاره؟ نختار الامبلوي، الاسم اسماء، ونختار الاي اس جي اللي هما وقت مالتهم. عندي شروط الوير السلكت تاخذ الجدول الرئيسي. اسم الجدول الرئيسي هو اسم ايميل اللي ناخذ من عندهم اي امبلوي والاي اس جي. وعندي شروط، هذه الشروط شو تقول؟ تقول اي ام بي دوت اي ان نمبر، اي نمبر هي نفسها اي اس جي دوت الاي ام الاي نمبر، and الاي اس جي تساوي البين نمبر هو البي 1 والدايركشن مالتي 12 او 12 او 24 24 او months. اللي من أريد أحولها الكونجكتيف نورمال from أريد أحولها إلى فورمال. أوكي، هذا الإي امبلوي دوت إي إن إي نمبر يساوي هذا هو متجمعها، هذا الشرط موجود. and ليش خليت and هاي العلامة يقول لي هذا هنا، يقول البي نمبر هو بي، هنا قال جي نمبر هو جي 1. اوكي، and الدايركشن مالتي انزلها من شرط مثل ما مكتوب. الشروط هي شنو؟ انزلها مثل ما مكتوب. الأوبجكتيف خلينا نرجع شوي هنا. أنا حولت العلاقات إلى الكالكولس إلى علاقات الجبر اللي هي يستخدمون هذول. الanalysis objective type incorrect or systematically incorrect queries. The type of incorrect if any attribute or relation name is not defined in global schema.
يحللها. التحليل هو تحليل كبير من ناحية اللكسيكون، من ناحية السيمانتكس، يشوفها correct أو incorrect، يقول يرفض أي type incorrect أو يعني يكون ما محقق السيمانتك، يكون هم incorrect query يرفضها، يسويها reject. التايب of incorrect هو شنو؟ هو any attribute أو relation name not defined in global، ماكو أي attribute أو أي relation name هو ما مدرج بالglobal schema. الoperation are applied to attributes of the one type. الoperation applied to attribute تكون خاطئة، مثل هذا. السلكت ماكو جدول، ماكو جدول هيك مكتوب. الامبلوي هذا ان امبلوي، شوف هسه هنا from employee يعني هو الجدول بشكل عام مثل ما خطأ. الاي نيم اكبر من 200، التايب اسم التايب هو اسمه. هذه الأخطاء اللي ممكن يعني هذه تكون incomplete لازم تصبح الإيميل، وبعدين نقول الإيميل هو أكبر من 200. Semantically incorrect component do not contribute of any way that generate the result. الكومبوننت ما هي تكون مو contribute to any way in any way to the generation of the result, or only these query that do not use this action اللي هو هذا، والnegation اللي هي هذه الإشارة. السيمانتك يكون correctness can be determined by، هذه ممكن أني أقدر أطلعها بالكيوري جرافيك. الكيوري جرافيك في نوعين، أكو شيء خاص بالنودات وأكو شيء خاص بالإيدج، يعني بالخطوط الواصلة. النودات one node represent the result relation. النود إذا كانت one node هي تشير إلى الريزلت، إلى الريليشن، هي ناتج الريزلت. other node represent the operand relation. والنود الأخرى إذا other nodes يعني إذا كان أكثر من nodes هي الأوبراند، مو العلاقات يعني المتغيرات، علاقة المتغيرات أو علاقة الاتريبيوتس. الage بنوعين، an age represent to join if either of its two node is the result. يكون إذا كان join بين two نودين يعني كانوا هم join يعني مرتبطين معا بريزلت واحدة. الage represent rejection if one لا ترفض شوكت of is one of its node is the result node. إذا هي ما موجودة بالresult node فهي ترفض. Node and age may be labeled by predicted for selection, rejection or join. هذا simple of example of graph. example of graph الإيميل اللي select الإيميل والري
ESP. from شنو؟ from هذا طبعا الجدول الرئيسي أنا أريد أختار منه، أختار E الإمبلوي ESG والبروجكت. عندي هذه يقول هذا الانجوي هذا يساوي هذا and ESG دوت البن نمبر يساوي البي بروجكت دوت البن نمبر. هذا الإي نمبر يشبه هذا الإي نمبر، إذا هذا يساوي هذا، والبي نمبر يشبه البي نمبر، إذا هذا يساوي هذا. إذا هذا هم عندي 3 نودات اللي هم داتا اتريبيوت، 3 أعمدة أريد أطلعهم. هذا يخص الأسطر، هذا تخص الأعمدة، 3 أعمدة أريد أطلع الإمبلو والESG والبروجكت، هم 3 نودات. هذا يساوي هذا، إذا الخط اللي بيناتهم أكو، يعني هذا يساوي انجوي، يعني هذا انجوي هذا. يقول بعد عندي البن نمبر، البن نيم اللي يخص البن نيم يقول الكات أو كام، والدايركشن مالته الدايركشن أكبر من 36 أكبر أو يساوي والتايتل هو بروجرامر تايتل هو بروجرامر، اسمه بروجرامر. فالرسم هذا مع هذا اللي هو كل الجدول، يعني كل هذا ESG والدايركشن مالته أكبر أو يساوي 36. هذا يساوي هذا يخص البي نيم يقول لي هذا، والإي نمبر هو يخص التايتل، فإذا التايتل مالته هذا يمكن، وهذه هي الريزلت ترتبط مع ERS B. الإي نيم بالآخر أنا عندي الإي نيم مع الريزلت، يعني الإي نيم وهذه ترتبط هي بالناتج اللي هو الريزلت. هذه العلاقة اللي هي subgraph of query اللي هي join operation. هذا يساوي هذا يخص الإي نمبر، وهذا البي نمبر، هنا بي نمبر، هنا بي نمبر، إي نمبر، دول تساوي، فهذا يسموه join. التول conjective query without negation is semantically incorrect. طبعا its query graph is not connected. إذا الquery كانت فيه not negation لازم تكون، وإذا صار بيها incorrect راح تكون هي not graph not connected. الجراف not connected. نفس الجدول، بس هذا الإي نمبر يساوي الإي نمبر هنا للإمبلوي ESG، بس عندي البي نمبر ما يساوي، فمن أرسمه والبقية هو نفسه. شوف هنا من أرسمه شلون راح أرسمه. ما بدي ترابط هنا، ماكو شي يربط هذا أوكي، بس ماكو جوين هنا. وهذا disconnected query graph. هذا simplification اللي هو elimination of redundancy. You will know redundancy rule to eliminate redundant predicate from where calculus. الP and الP هو P، الP or P هو P، الP and الtrue طبعا هو P، والP or false هو P.
وهذه كلها علاقات رياضية نستخدمها وين؟ بالوير كلاود حتى تنزيل التكرار. عندي هذا المثال السلكت يقول title from الامبلوي where هاي العلاقات عندي، هاي الشروط not title programmer and التايتل يساوي programmer not يعني نفي للبروجرامر والبروجرامر والتايتل هو مو أو التايتل مو electronic engineering and not title هو electrical engineer هذه سد القوس هذا فتحها، هذه كلها وحدة، أو هو إيميل أو هو الإينيم مالته هو مو كلهم دولة بس ممكن، أو هو إينيم مالته جي دوت دو فأخذه وسلكت هو التايتل اللي من جدول employee from employee هذا كله ما أحتاج لأنه هو كله أصلا نوت هو كله، فراح أخذ هذا بس هذا المثبت هذا شوف هذا عندي البريديكيت الأول التايتل هو بروجرامر، التايتل هو electrical engineering، هنا الإينيم هو جي دو، فأقدر أكتبها not B1 and B1 مع or B2 و and not B2 or B3. شلون راح تصير not B1 and B1 من دخلت عليها النوت حولت هاي هذا هذه النوت دخلت على هذا وغيرتها سويت لي هيجي وهذه، فهنا أبدي هذه أفتحهن كلهن وبالآخر هذه فولس والبي 2 فولس not B2 or not B1 and false or B3. هذه false هذه false وهذه false، أي وحدة بيها not false، هذه false هاي false هاي false هاي false هاي false هاي false فهاي false هاي false هاي تبقى ثابتة، إذن هاي تروح تبقى بس البي. الريرايتنج هو إعادة أو الريكونستراكتور، نقدر نقول عليه converting الcalculus query into relation algebra, straightforward transformation or from relation calculus relational algebra, restructuring relational algebra solution to improve performance, make use of query tree. بعدين عندنا هذا
يحول الكالكولس إلى الجبر، ويستخدم straight forward relational calculus، ويستخدم يحولها إلى relational algebra، ويتقيد بالrelational algebra expression to improve حتى يحسن يطور الأداء، يحسن الأداء. وميكينج ممكن أن نستخدم الثيوري تري اللي راح ناخذها بالمحاضرة الجاية. لهنا تخلص هاي المحاضرة، وإذا أكو أي سؤال إن شاء الله أجاوبه. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.